اسمع جمال في لعبتين المرايه فيها جمال لعبتين اما واحده ما تصلح لكم والله لو داري ان سوالفكم ما كنسل الفقرات احنا خلينا الفقرات تشتغل اسمع الثانيه ما تصلح لكم باقي الثالثه وش والله ما ادري ايش يعني انا ما عندي شيء بحاول اجيب لعبه اي عندي لعبه عندنا لعبه اسمع قول سالفه حلو طيب يكمل لي وقفك في نصها وخلي فلان يكملها يوه والله ما كانت لعبتي ابغى العبكم قبل شوي يا ريت اسمع والثالث يكمل الثالث والرابع يلا يلا وخيال وكذا اي نبدا مع خالد الدوسري واطلع طال عمرك من البيت وقال سيارة يا غبي هذه ابد بالسالفه لا لا هذه صح صح طلع من البيت انتم تحلك تحت سالفتي اسلم اجلس ريان بالله ما عليها نقاط يا شباب اسلم يلا اسلم بجلس هنا طيب يلخم تلخم يا خالد اي يلخم انا اللي يلخم انا يلا. انت ولا خالد واطلع طال عمرك من البيت لا لا صح عشان تقول مثلا واطلع من ادري شنو والقى سلطان الهميني اقول انا المهم يوم لقيت خالد اللي تقول اسمه يكمل ايوه يكمل ولا انا اللي رتب لا رقصه رقصه هذا الحين مثلا طلعت من المنتجع لا بدون دور انا بك تلخبط اسمع وسافرت انا ومسعود حلو يجي مسعود يقول يوم سافرت انا اي خلاص انت اجلس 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 الحين اقول اسم عادي صح لا قلت الاسم هو اللي لا لا او كمل بطريقته ما لك تطول فيها يا رب اسقط اسقاطات اي هي شوف مهبه تقليل من الشخص طقطقه لا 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 لقيت لي اسد بس بدون يعني طيب يلا انا ما بكي الاسد بدون نمر بدون نمر حلو حلو يلا واطلع طال عمرك من البيت الا صياح الحاره يا الربع يا سلام وعين الا ذاك الديناصور ايوه اول ما اخذ طال عمرك السكين الا ولقى مسعود بن شعفون قال له كاد يوم لقاني وانا ادعس على الديناصور الارض وامشي حلو واروح واطلع من الحاره والديناصور وين انا الديناصور صح لا انت ديناصور بكبرك بس ما انت ديناصور كمل ديناصور مصغر انت عند الديناصور انت تجمع الديناصور طلع السكي هو جود الديناصور انا ما قال لا من بزوره ايوه وافره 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 ويذرع له نواف هو يمشي اكلي وهو يفقع وجه الديناصور ويقوم وبزيادتها صغيره يتباقس ولا انت باقس انت باقس قلت تكفى يا سلطان تكفى يا سلطان مش عارف يوم قال تكفى يا سلطان للديناصور حاطنا ماسك النواف بذيله ماسك النواف يقول تكفى يا سلطان تكفى يا سلطان وانا اخم الديناصور مع زغونه مع لا والله مع ذيله وانا اقول وانا اقول وانا اطرح تو توسمه اي يوم اخذت الميسم يوم اخذت الميسم وانا اوخر نواف ومسعود وخالد متكسرين هم للأسد اللي داخل على ظهره سياف ام دخل طال عمرك على اسد على ظهر الاسد يا سلام طقطق يا ظهر الاسد ام انصص طال هميلي واحد يبغى يوسم الديناصور المعلع انا كم لا قلت اسمي خلاص قال اسمك لا تقول اسمي خلص طيب قال اسم خالد ومسعود كمل كمل المهم طال عمرك يوم عده من عنده ارتبك الرجال يبغى يوسم الديناصور فوسم راسي فقابلت ريان بعدها قال ايش اللي عندك المهم يوم شفت لنا سلطان مساك بالميسم في راس السياف فاجيوهم منمسك سلطان منصك بعلى الاسد من يتعرش من يستفزع سلطان تكفى يا عبد الله تكفى يا عبد الله والله يوم زهمني قلت ابشر والله بسعدك ابشر والله بسعدك مو انا يا ريت اجي وتل سياف هو الاسد اللي معه واصفقهم شوي اي والله استغفر الله وانا ابن العمر وعين الديناصور والله انه ذال وما ادري فيه الذله يود وانا اجي امسك الديناصور وهو يصفقني صفقني شوي استغفر استغفر وهو طول عمر عاين مناك وينطني طول عمر لانه في الاردن عند مشعل ويوم شنو قصدك شنو مو عندكم عشان هذا قلنا في الاردن المهم خذ له سفره وهو في طبعا مو قايل اسم قارده ذاك اي كان جاهز الديناصور ولا اسد ما عاد يلا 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 قلك رمته هو وجيت انا طرت عليك والله وارجع لكم يا طويلين الاعمار ثاني يوم للمملكه انا اصبر غبي انت خلك خلك هناك تصير معذب وارجع انا قال السالفه الصدق ذا انه يوم رجع من الارض لا لا جاك عبد الله انا طير الديناصور عليك وقبضك وصار بعدين يلا وجاني اقول يقولون لا تذكر لا عادي عادي يا اخي لعبه من
سلطان لعبة سلطان اذكر اذكر انا مسوي لعبة ابي اطلب خمسة كرم كلهم يلا يلا يا مشا لا توقف يا عيال والله ويجيني عبد الله بسرعة خذ سكسك سريع والقاك عبد الله مطروح على الارض يا ولد شبلاك شبلاك صاير معاك يقول ايش اسمه الديناصور والاسد رموني عندك بتفجر بسعدك خلنا نروح للسلطان ويفزع لنا ان شاء الله بالايام الجايه جاهم سلطان يوم جاهم يا ولد خلاص اندرك خلص جاهم سلطان يوم جاهم جاهم سلطان يوم جاهم سلطان طيب الرب تعين في الديناصور يوم عين في الديناصور عينت فيه زين الا الديناصور ضاحي ضاحي قام ومشى راعي مرمى حلوح انت ديناصور شوف احنا نواب يصدق لك يا خله خله يكمل طلع من فمك وش خلوه يكمل ضاحي كمل ضاحي ومشى ضاحي راح وركض ويدور وين الناس وينهم وين راح وين الديناصور وين انت الديناصور طيب المهم انا امشي على الطريق لقيت رجالي فوق ولا سد ومشيت انا مع الطريق لقيت وجه ثامر يوم اجهني وانا اشبح الاخويا كلهم دميان ومرضى اخي ما فيهم الطيب بس اقول شيخنا مسعود وينه احتزم يوم جيت لبست على ظهري والسيف في يمناي الا اشوف اصدقائي كلهم خربقين طايحين وانا اطلع من بينهم مثل مثل الدوم قاسمر قال مثل الثعبان كم يضع مثل الثعبان تجي احلى لا سلطان سلطان انزل انزل وانا اشم رائحه الموت اشم رائحه غير غير يكمل واناظر الا في الجحر لا في واحد طالع من الجحر اني وياك تحطني في الجحر لا في واحد طالع من الجحر لا لانه الشيخ مسعود الشيخ مسعود ما ادري اركض قليلا وامشي واركض قليلا واعين حصان واركب فوق الحصان ايه وانا تعدي تعدي اسمع قال الحصان قال حصان انت ليه تركب يا حمار لا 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 كمل خله يكمل اسمع انزل الحصان واربطه بالشجره اطل في الجحر الجحر الا نواف داخل الجحر انا كنت داخل الجحر مكتوب كنت داخل الجحر مكتوب جاني كنت مكتوم وضايق من حاشي من الناس الله واجهني الله سمعت صوت الحصان وهو برا قلت له الحصان مال هلا ثامر بدعي لا تعود واركب فوق الحصان ترى وارجع للحصان وارجع للديناصور والاسد هذا الديناصور قاعد يتناقش معهم باللغه ما ادري وش المهم من جاني هذا المدعي وانا اتناقش انا والاسد والديناصور اذا ان الحصان اللي راكب عليه ثامر يصحر ويقول جيتكم متربه جيتكم متربه بدري كان رد المهم طال عمرك نشت قلت يا ولد انت شفت ريال عامري المهم شفت يبربر سياف ونزل يستبربر مع الديناصور ويوم يسال عني سياف من اخذ مسكت سياف بيده قلت امشي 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 ابوي الطريق مني حصان ما معك حصان ني سلطان ما هو حولك ورحنا ومشينا شوي وقف وقف لا لا سلطان قد عدى عنده المهم يوم عينت يوم جيتهم لعندهم حصان
وثلاث حميد. يوم قربت خلاص خلاص كمل غشوت كمل غشوت انت قبل لا وش رايكم في اللعبه؟ لا والله العظيم خلنا نعيدها من البدايه بس انت بتقول والله اني طلعت لي وانا صلي عني قولوا لا لا طلعت لي وانا طلعت لي وانا واقف والله والله اسمعوا والله انها حلوه يعلم الله قسم بالله اني في السالفه كامله ما ادنيها اسقط على احد لا ولا اسقط لا ما في اسقط لا لا اسلم الامور طيبه بس اسمع بالله يا عيال ايش رايكم باللعبه امدحوني والله انها حلوه انا بكمل مسيرتك لكن بغير الاسم والله ها اختار اسم ضحكتي مسعود اختار اسم خلاص كلنا على اسم لا اختار اسم لورنس